طالما صرفته عيد لما نخلص برضو الفلوس اللي معانا دي. انا معايا 50 ريال في الصراف. بس الراجل لما انا درس المعادي سنه ايوه يا ولد، بس كان يا ولد. مية مية. انا امس الكاميرا اللي من بره هنا انا اعرف. الكاميرا من هنا بره فعلا. واحد هنا واحد هنا واحد هنا واثنين اربعه. الكاميرا هنا. صوت الرايق. الله. ها؟ اليوم يا جماعه 20 من كبرت يا ليموني ما شاء الله.